بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه إن ربي قريب مجيب. أستغفر الله ربي وأتوب إليه إن ربي رحيم ودود. أستغفر الله ربي وأتوب إليه إنه كان غفارا. اللهم اغفر لي إنك أرحم الراحمين. رب إني عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحليم العظيم الكريم الغفار للذنب العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا ما شاء الناس. ما شاء الله وإن كره الناس. حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي. حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون.
لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. فله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا، إنه هو التواب الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. والحمد لله الذي يصف ولا يوصف ويعلم ولا يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وأعوذ بوجه الله الكريم وبسم الله العظيم من شر ما ذرأ وبرأ، ومن شر ما تحت الثرى، ومن شر ما ظهر وما بطن، ومن شر ما كان في الليل والنهار، ومن شر إبليس وما ولد، ومن شر ما وصف وما لم أصف. والحمد لله رب العالمين. اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الصادقين، اللهم اجعلنا من القانتين، اللهم اجعلنا من الصابرين، اللهم اجعلنا من المستغفرين. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي قريب مجيب. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي رحيم ودود. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إنه كان غفارا. اللهم اغفر لي إنك أرحم الراحمين. رب إني عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحليم العظيم الكريم الغفار للذنب العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله.
شاء الله لا ما شاء الناس ما شاء الله وإن كره الناس حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده فله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا إنه هو التواب الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك والحمد لله الذي يصف ولا يوصف ويعلم ولا يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وأعوذ بوجه الله الكريم وبسم الله العظيم من شر ما ذرأ وبرأ ومن شر ما تحت الثرى ومن شر ما ظهر وما بطن ومن شر ما كان في الليل والنهار ومن شر إبليس وما ولد ومن شر ما وصف وما لم أصف والحمد لله رب العالمين.